على غزة بجت عيون العراق. هاك ولك، خذ ملابسك وبعد لا توصل البيت ولا اشوفك ولا تشوفني، تمام؟ ليش؟ زين لا لا؟ اخوك، انا اخوك. لا اخويا ولا اعرفك ولا تعرفني. كبير. سويت لنا مشاكل، دمرتنا. عوف ايدي. ابوس ايدك. قوم يلا امشي. لا، ملابسك بعد لا دقيقة. تجي. هنا بدأ ما رد تجي. فعل طبك يختلف. نار، وين ما تريد تروح روح، ما لنا علاقة بيك. عوفه، ليش الضربه؟ عوفه عوفه، عندك حبيبي، ما لك مشاكل. علاقه. عندك مشاكل. ما لك علاقة انت. بالبيت. قاعد اقول لك ما لك علاقه، لا مشاكل تتدخل. بالبيت. ما لك علاقة يا حبيبي، شو لك علاقه؟ ضربه يقول له هسه خلينا لا تتدخلون. نتفاهم وياه. لا اخوي، تتدخلون. شبيك؟ لا تتدخلون، ما لكم حبيبي. علاقه. روح وياه، روح وياه للبيت. لا، روح روح روح. علاقة. روح. روح للبيت. روح روح روح، لا كسر ما راسك. لكم علاقه. لا روح حبيبي. كله من وراك، كله من وراك. يلا روح. تعال. بعد لا تعال تحكي. تعال. وعلى لا العلاقه. اخوك هذا يا معاوية. بدك تحكي انت؟ روح. يلا ما روح لك. اقعد. وعلى كسر راسك. تجربه اجتماعية مقابلكم، تجربه اجتماعيه.